بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. سورة الفجر، أقسم الله تبارك وتعالى في مطلع هذه السورة بهذه الأقسام العظيمة فقال: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. 4 أقسام لأوقات عظيمة، وهذه الأوقات شرع الله تبارك وتعالى فيها عبادات عظيمة من الصلوات، وهذه العبادات الصلاة أشرف وأعلى ما يعمله الإنسان، هذا أشرف عمله وأنفعه له، فيقسم الله تبارك وتعالى بهذه الأوقات العظيمة وما شرع الله تبارك وتعالى فيها لعباده من العبادات العظيمة. وقال: هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ثم ذكر الله تبارك وتعالى عقوبته ونقمته في المعاندين المكذبين، فذكر الأمة أولا أكبر الأمم المعاندة التي مرت على الأرض وهم عاد. قال: ألم تر كيف فعل ربك بعاد، هذه القبيلة العربية العاتية المتجبرة التي قال جل وعلا إرم، تعريف لهم ذات العماد، أهل الخيام العظيمة التي لم يخلق مثلها في البلاد، ما وجد مثل خلقها شدة، وقد قالوا من أشد منا قوة. وقال لهم رسولهم: اذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة، فاذكروا آلاء الله، لكنهم عتوا وتجبروا وقالوا لن نترك ما يعبده آباؤنا. قالوا: رسول ما جئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. وكذبوا وعاندوا، فكان من أمر الله تبارك وتعالى أن دمرهم بالريح العقيم. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، قبيلة عربية أخرى عتوا، أولا عاشوا وعمروا وقاموا، وكان من قدرتهم وحرفتهم أنهم كانوا يشقون الصخر ليقيموا فيه مساكنهم. وقال لهم رسولهم: أتبنون بكل، وقال: أتتركون فيما هاهنا آمنين في زروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون. لكنهم لم يطيعوا أمر الله تبارك وتعالى. فهؤلاء ثمود الذين جابوا الصخر بالواد أهلكهم الله تبارك وتعالى، وقد أهلكهم بالصيحة، كما قال تبارك وتعالى: وأما ثمود
فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. أخذتهم صاعقة العذاب، صاعقة أرسلها الله تبارك وتعالى عليهم، قال لنا عذاب وهون الذليل الذي يذلهم الله تبارك وتعالى به في هذه الدنيا بسبب ما كسبوه من العتو والتجبر عن أمر الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: وفرعون ذي الأوتاد، صاحب الأوتاد. قيل أوتاده، قال ابن عباس أوتاده جنوده، الذي كان كل جندي له كان يعني يثبت ملكه، جندي قائم كالوتد الذي يثبت الملك، فهم جنود يعني القائمون المطيعون الذين مهدوا له ملكه وأقاموه وساعدوه في بطشه وجبروته وعتوه. والذي كان يقول لهم، يعني كان فرعون يقول لهم: يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري، فيطيعونه لهذا، فاستخف قومه فأطاعوه. قال لهم: ما علمت لكم من إله، وقال: ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد، وأذعنوا لهذا وكانوا معه. فهذا فرعون صاحب الأوتاد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. يعني فرعون هو وجنوده وزبانيته طغوا في البلاد، طغوا زادوا الحد، الطغيان مجاوز الحد، يعني جاوزوا كل الحدود في طغيانهم، في ظلمهم وعتوهم وجبروتهم، سواء كان إنكارا للرب تبارك وتعالى، إنكار له. فرعون كان يقول: فمن ربكما يا موسى؟ من هو ربك الذي تدعوني له؟ وقال له: لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. فتجبر في ادعاء الألوهية وادعاء الربوبية وتجبر على الخلق، وكذلك تجبره على يعني بني إسرائيل، كما قال جل وعلا: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. فعتو بكل معاني العتو، طغوا في البلاد. قال جل وعلا: فأكثروا فيها الفساد، أكثروا فيها في بلادهم الفساد من كل شيء، من الشرك ومعاندة الله تبارك وتعالى والكفر. جعل يعني ملكهم هو الله الذي يعني يعبد، هو الرب الإله عندهم، والإفساد بالقتل وظلم الآخرين، والإفساد بكل معاني الإفساد. فالكفر بعد ذلك هو رأس كل الخطايا، يجر بعد ذلك يعني كل الخطايا والمصائب بالكفر والعناد. فأكثروا فيها الفساد. قال جل وعلا: فصب عليهم ربك سوط عذاب. فصب عليهم ربك أي أنزل عليهم سبحانه وتعالى كما يصب يعني السائل عليهم سوط عذاب، جاءهم عذاب تلو عذاب. فإن الله تبارك وتعالى لما عتوا عن أمر الله ودعاهم موسى إلى عبادة الله تبارك وتعالى وترك ما يعبدون والتخلية عن هذا الظلم، أن يخلوا بينه وبين بني إسرائيل يعني ليأخذهم ويخرج بهم من الذل، فإنهم عاندوا لذلك، فإن الله تبارك وتعالى ضربهم بأنواع عظيمة من أنواع العذاب. قال جل وعلا: فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. وضربهم الله تبارك وتعالى بالرجز. قال: فلما وقع عليهم الرجز قالوا: يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. قيل الرجز عذاب أليم يعني أوقعه الله تبارك وتعالى بهم بأن يعني أكل منهم كل بكر لهم. فهذه العذاب الذي نزل لهم يعني عذابا بعد عذاب، ثم كان يعني العذاب الذي أنهى يعني وجودهم وهو إغراقه. قال كما قال جل وعلا: فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. فهؤلاء صب الله عليهم يعني هذا العذاب كما ينزل عليهم صوتا بعد صوت،
يعني عذابا بعد عذاب، فصب عليهم ربك سوط عذاب مع عتوهم وجبروتهم وقوتهم، إلا أن الله تبارك وتعالى انظر كيف عاقبهم الله جل وعلا. قال جل وعلا بعد ذلك: إن ربك لبالمرصاد. إن ربك يا محمد، وإسناد النبي صلى الله عليه وسلم هنا يعني إلى إضافته إلى الله تبارك وتعالى هنا لبيان أن يعني أن النبي إنما هو يعني مستند إلى رب عظيم قوي قاهر. انظر فعله سبحانه وتعالى بهؤلاء العتاة المجرمين، فيكون هذا تأنيس وتقوية للرسول صلى الله عليه وسلم فيما يجابهه من المجرمين والعتاه من المشركين في مكة، أن انظر ربك الذي هو إلهك وخالقك، وهو الذي أقامك رسولا وبعثك إلى هؤلاء الأقوام. هذا فعله سبحانه وتعالى بالمجرمين السابقين. إن ربك لبالمرصاد، بالمرصاد بالترصد، يعني أنه سامع لكل عباده مبصر لهم، يعاقب سبحانه وتعالى، يعني يعاقبهم وقت ما يشاء سبحانه وتعالى، فهو مترصد لهم، فهو مترصد لهم سبحانه وتعالى. الترصد اللي هو يعني النظر والسمع والعلم يعني بإجرامهم وبأحوالهم. إن ربك لبالمرصاد، وكذلك أخذهم بالعقوبة، ترصدهم بأنهم يفعلوا الإجرام فينزل الله تبارك وتعالى عقوبته فيهم. ثم قال جل وعلا: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. ذكر الله تبارك وتعالى هنا حال الإنسان، وأنه في عدم فهمه يعني توسعة رزقه سبحانه وتعالى على من يشاء وتضييقه، أنه عديم يعني الفهم، لا يعرف يعني حكمة الله تبارك وتعالى في الابتلاء بتوسيع الرزق وتضييقه. قال جل وعلا: فأما الإنسان، عموم الإنسان، إذا ما ابتلاه ربه، ابتلاه اختبره وامتحنه، فأكرمه ونعمه في هذه الدنيا، أكرمه بالمال، بالولد، بالمكانة، بالأهل، بأن مكنه في هذه الدنيا بما يمكنه، وسع رزقه، فأكرمه ونعمه. نعيم ما يتنعم به، كل ما هو فيه من النعمة التي يعني تنعكس نفعا وراحة وطمأنينة وإشباعا على صاحبها. فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، يظن أنه بهذا أن الله تبارك وتعالى أكرمه، يعني إنما أعطاه وأجزل له هنا لأنه يحبه، وأنه كريم عنده وأثير عنده فلذلك أعطاه. وهذا من جهل هذا الإنسان، فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه، اختبره فقدر عليه رزقه، قدره عليه يعني ضيقه عليه، ضيق الله تبارك وتعالى عليه رزقه، فيقول ربي أهانن. فيقول هذا الإنسان الجاهل يعني سنة الله تبارك وتعالى وحكمته في العطاء والمنع والبسط ويعني القدر، يقول ربي أهانا، يعني أنه يظن أن الله أنه مهان عند الله تبارك وتعالى ومبغوض، ولذلك يعني ضيق الله تبارك وتعالى رزقه. فقال جل وعلا: كلا، يعني ليس الأمر هكذا وهكذا، ليس الأمر على هذا النحو، أن من أعطاه الله تبارك وتعالى فلإكرامه، ومن ضيق الله تبارك وتعالى عليه فلإهانته، لا، فإن الله تبارك وتعالى هذا كله اختبار، فإنه قد يعطي العبد ويوسع عليه وهو عدو له، عدو لله تبارك وتعالى، لكن يبسط له في الرزق، ويكون هذا إهانة وليس تكريما، ليشغله، ليفتنه بهذا فيفتن، ليتلهى بهذا الأمر ليعذبه الله تبارك وتعالى به، كما قال جل وعلا: ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
وقال لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. وقال سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. فيملي الله يمهل لهم ويعطيهم في هذا، فيظن هذا يعني الكافر المخبول أن الذي هو فيه من النعيم إنما هو من محبة الله تبارك وتعالى له، والحال أن هذا حتى يعني تنطمس بصيرته ويتلهى بما هو فيه ويشغله هذا، فلا يستفيق إلا على النار عياذا بالله. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن يعني مثل المؤمن كالخامة من الزرع تفيئها الريح حيث فات، ضعيف فيتكفأه البلاء. وأما الكافر فكالأرز، شجرة الأرز من القوة يعني والصلابة حتى يكون انعجافها مرة واحدة، حتى يقسمه الله تبارك وتعالى دفعة واحدة. فهذا بقاء الإنسان في المكانة والعطاء والسعة الرزق والإغداق ليس دليلا على محبة، بل قد يكون هو من الإهانة، وقد يكون كذلك توسعة هذه من حكم الله تبارك وتعالى أنها ثمرة معجلة وحسنة معجلة لهذا العبد في الدنيا. وقد قال العبد الصالح سليمان عليه السلام، وقد مكنه الله تبارك وتعالى وأعطاه ملك عظيم وقدرات ما لأحد، منها أنه يعني نقل له عرش بلقيس إلى بيت المقدس في لمحة البصر. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. قال جل وعلا: فلما رآه مستقرا عنده، يعني لما رأى عرش بلقيس مستقر عنده وقد جاءه من سبأ في أقصى اليمن إلى مكانه في بيت المقدس في لمحة بصر، قال: هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. فقال: هذا الذي مكنت به إنما هو من فضل ربي وهو للابتلاء، قال: ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه ومن كفر فإن ربي غني حميد. فليس توسعة الرزق وتضييقه إنما هي توسعة الرزق، إنما هي دليل وعنوان من إكرام الله تبارك وتعالى للعبد، وليس تضييق الرزق إنما هي دليل على إهانة الله للعبد. فلا، إنما كل هذا ابتلاء واختبار لحكم يعني يريدها الله تبارك وتعالى. فقد يكون عبد من عباد الله تبارك وتعالى الصالحين الطيبين ويضيق عليه في رزقه، ويبقى رزقه ضيق عليه، وهذا لأن يكون هذا من حكمة الله تبارك وتعالى، أن هذا أنفع لقلبه وأبعد له عن الانشغال بهذه الدنيا والقيام بأمر الله تبارك وتعالى. وربما لو وسع الله تبارك وتعالى عليه لفتن ولضاع عليه يعني خير كثير. فالله أعلم بالعباد، هو سبحانه وتعالى يبتلي عباده كيف شاء، ومن ابتلائه بالعباد ابتلاءه عباده سبحانه وتعالى أن يوسع يعني على من يشاء ويضيق على من يشاء. هذا كله إنما لحكم عظيمة. فالإنسان الجاهل الذي يظن أن الله تبارك أنه إذا ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمه، وأما إذا ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. ليس الأمر هكذا ولا هكذا، الله قال كلا. ثم وجه العباد سبحانه وتعالى إلى يعني فعل الخير الذي ينبغي أن يصنعوه ويفعلوه، فقال: كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا، يعني هذا حال الناس، أنهم في هذه الدنيا هذه اليد. كلا بل لا تكرمون اليتيم. وإكرام اليتيم فرضه الله تبارك وتعالى، وإهانة اليتيم وإذلاله يعني جريمة عظيمة. اليتيم من مات أبوه ودون البلوغ، فالذي يموت أبوه ودون البلوغ هذا يتيم.
واليتم دائما محل ذلة، وقد يكون كذلك سبب فقر وآفة، لأن مات الكاسب الأب. والله تبارك وتعالى أمر بإكرام اليتيم ونهى عن أذيته، وأن دع اليتيم هذا يعني كبيرة من الكبائر. فالله قال يعني يرشد عباده سبحانه وتعالى أن هذا فعلهم، وأن هذا لا ينبغي لهم ولا يصح منهم. كلا بل لا تكرمون اليتيم، والحال أن الواجب على العبد أن يكرم اليتيم لله سبحانه وتعالى. ولا تحاضون على طعام المسكين. الحض هو الحث بشدة على طعام المسكين، يعني أن يحث بعضكم، يعني يحث بعضكم بعضا على أن يطعم المسكين. والمسكين هو الفقير المحتاج الذي لا يفطن له ولا يؤبه له، اللي هو متعفف، كما جاء في الحديث: ليس المسكين بهذا الطواف الذي ترده اللقمة واللقمتان، ولكن المسكين هو الذي لا يجد غنى يغنيه، ولا يعني غنى يغنيه عن سؤال الناس يعني، عن حاجته فيدفع عنه الحاجة، ولا يفطن له فيتصدق عليه، ولا يفطن له، لا يفطن الناس له فيتصدقون عليه، لأنه كما قال تبارك وتعالى: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. تعرفهم بسيماهم من تواضعهم وظهور يعني المسكنة على وجوههم، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. فهذا الحض يعني أرشد الله تبارك وتعالى عباده، ووجه عباده إلى أن يعني يحض بعضهم بعضا على طعام المسكين، لأن هذا باب عظيم من أبواب الخير، والله تبارك وتعالى يخبر هنا أنهم لا يفعلونه. يعني هذا لأن الكفر رأس الخطايا، فالكفر يجمع كذلك غلظ القلب وقساوته، وكان الكفار يقولون: أنطعم من لو يشاء الله أطعمه. فهذا شحهم لمال، جعلهم مالهم لأنفسهم وشحهم به. فيخبر الله تبارك وتعالى هؤلاء الكفار غلاظ القلب بأنهم لا يكرمون اليتيم، ولا تحاضون على طعام المسكين، وتأكلون التراث أكلا لما. التراث ما يخلفه الميت من بعده، ميراثه، فيأكلونه أكلا لما، يعني يلمونه، يعني أكل كامل. علما أنه كان ينبغي لمن يرث المال عن الميت أن يتعظ وأن يتذكر، وأن هذا يعني قد ترك ماله وانتقل عنه وتوفي عنه، وأني سأكون كذلك، وأني حتما أن كل إنسان سيلاقي مثل هذا المصير، يموت ويخلف ماله، لكن لا اعتبار. تأكلون التراث، تلمون ما ترك الميت ويأخذونه بكليته، ولا يعني يزهدون في شيء منه. وتأكلون التراث أكلا لما، وتحبون المال حبا جما. المال كل ما يتمول وينتفع به، كل ما ينتفع به أي نفع فهو مال، طعام، شراب، لباس، بناء، أرض، كل هذا مال. فتحبون المال هذا الذي يتمول وينتفع به، تحبونه حبا جما، حبا كبيرا. وكل هذا مع الكفر ومع نسيان يعني يوم القيامة، اليوم العظيم. ثم قال جل وعلا: كلا، يعني زجر ونهاية لهذا: إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم، يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكر. يعني يا أيها الإنسان أنت الله قاسي القلب، الكافر بالله تبارك وتعالى، الذي لا تكرم يتيما ولا تحض على طعام مسكين، وتجمع، جاءك ميراث من وارثك فتجمعه جمعا كاملا ولا تخلف منه شيئا، وتحب المال حبا جما.
هل فكرت فيما سيأتي من يوم القيامة؟ كلا لا تفعل. إذا دكت الأرض دكا دكا، هذه الأرض ثابتة المستقرة التي أنت عليها والتي يركض الإنسان فيها ليجمع هذا المال، يأتي وقت دك دك، والدك الهدم، ويعني سقوط الأعلى إلى الأسفل لينضغط فيه. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا، دكا بعد دك، فتدكدك مرة بعد مرة بهذا الزلزال العظيم الذي يزلزلها بالنفخ في الصور. هذا أول يعني نفخة في الصور لأحداث يوم القيامة، تتهدم هذه الأرض كلها فتدك دكا، كما قال جل وعلا: إذا زلزلت الأرض زلزالها، زلزالها العظيم، وأخرجت الأرض أثقالها. وقال: فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فتحمل الأرض والجبال فتدك دكة واحدة يتهدم بكل ما فيها. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وجاء ربك، وهنا يعني جاء تسمية الله تبارك وتعالى ربك عدل عن الله، وقال وجاء الله صفا صفا، قال ربك. وكل هذا يعني في تعظيم شأن النبي صلوات الله وسلامه عليه، أن هذا ربه، هذا فعل ربه سبحانه وتعالى الذي خلقه وأنشأه، والذي حمله هذه الرسالة وأرسله إلى هؤلاء القوم يعني الذين عاندوه وكذبوه وفعلوا، فهذا صنيعه سبحانه وتعالى. وجاء ربك يعني يا محمد والملك صفا صفا. الملك اسم جنس اللي هم الملائكة، صفا صفا. قد جاء في الحديث أن كل سماء تطوى وتنزل ملائكته فتصف صفا محيطا بأهل المحشر، ثم تكشط وتزال السماء الثانية وينزل يعني ملائكتها فيكونون صفا ثانيا، وهكذا إلى السابعة. وجاء ربك والملك، الملائكة صفا صفا، ومجيء الله تبارك وتعالى لفصل القضاء بين العباد. ولا شك أنه كل صفات الله تبارك وتعالى لائقة بذاته، وكيفياتها لا يعلمها العباد، لا يعلم العباد كيفية اتصاف الله تبارك وتعالى بالصفات، فلا يسأل عن صفة من صفة الله بكيف قط، أي صفة من الصفات. استواء الله تبارك وتعالى وكلامه وسمعه وبصره، لا يقال كيف يسمع ولا كيف يبصر ولا كيف يستوي، لا، لأن هذه الكيفيات غير معلومة، غير معلومة لنا، لأن ذات الله تبارك وتعالى غير معلومة. فنؤمن بالصفة ولكننا لا يعرف العباد الكيفية، فلا يقال كيف يتكلم الله. الله يتكلم سبحانه وتعالى بما شاء، كيف شاء سبحانه وتعالى. وكيف يسمع الله وكيف يبصر الله تبارك وتعالى وكيف يأتي، فهنا لا يقال كيف يأتي وكيف هذا المجيء، ما كيفية هذا المجيء، لا يعلم الكيفية، وإنما يأتي الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا وجاء ربك والملك صفا صفا، يعني والحال أن الملائكة قد صفوا صفوفا لمجيء الرب تبارك وتعالى لفصل القضاء بين العباد. ثم قال جل وعلا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكر. وجيء يومئذ بجهنم، جيء بالبناء لما لم يسمى فاعله. وقد جاء في الحديث، حديث مسلم، حديث عبد الله بن مسعود في مسلم وعند الترمذي، حديث صحيح، أن النار يؤتى بها للناس وهم في المحشر، وهم في هذا الموقف، فيؤتى بها لها 70,000 زمام، في كل زمام 70,000 ملك يجرونه. وهذا الوقت الذي يعني يشيب فيه الصغير وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فالله يذكر بهذا الموقف العظيم الصعب الشديد،
ويقول الإنسان يا أيها الكافر أنت الله الذي لا تحض على طعام مسكين ولا تكرم يتيما وتأكل التراث أكلا لما وتحب المال حبا جما ولم تفكر ولم تنظر إلى هذا اليوم الآتي. يقول الإنسان عندئذ الله يقول يومئذ يتذكر الإنسان، يتذكر ما مضى من كل هذه إجرامه وأنى له الذكر، وماذا يفيده الذكرى في هذا الوقت. نقف هنا وإن شاء الله سنكمل السورة في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.